كلياتكم شفتوا الأحداث اللي صارت بالسقيلبية أكيد صح؟ ما في داعي نحكي لأنه كتير عالم حكت. بس تعال نتخيل أنا وياك أنه يكون في عنا قانون بسوريا يردع الأشخاص من الاعتداء على الأشخاص الآخرين. تخيل قال إنك أنت تكون بفزعة وتتجرم، تيجي الشرطة تدق الباب على بيتك يشحطوك وتروح لعند القاضي، يجي القاضي يقول لك انت في عليك جريمة، بتقول له يا اخي شو هي الجريمة انا اللي علي؟ انا ما عملت شيء، لا سرقت لا نهبت لا قتلت، ما عملت شيء. بيقول لك انت كنت باحد الفزعات، بتقول له ايه انا كنت بس ما عملت شيء. تخيل قال بيقول لك القاضي ايه نحن رح نجرمك لأنك كنت موجود مع أحد الفزعات، أرهبت الأهالي وأرهبت الناس وخوفتهم، ولذلك أنت عم بتواجه حكم من السنة لل5 سنين، وعم تواجه دفع غرامة من $100 لل5000. تخيل أنه يكون في عنا قوانين تردع الناس تعتدي على الناس الآخرين. تخيل المشكلة مو بالمتدينين، والمشكلة مو بالسنة ولا بالإسلام ولا بالمسيحية، المشكلة بالقانون. نحن كبشر غالبيتنا بتمشي مثل القطيع، بتروح مع الرايح وبتجي مع الجاي، وهون بيكون دور القانون. بكل دول العالم بصير مشاكل وبصير إجرام، بس الفرق بيننا وبين دول العالم إنه نحن ما عنا قانون. هلا في قانون شكلي، بس قانون حقيقي انه المواطن يواجهه ما في. يعني بتيجي الشرطة بتاخدك بتحطك بالنظارة شكليا، دخل لك كم سيجارة، بتشرب لك كم كاسة شاي، بتصير تحكي بطولاتك لاصدقائك اللي قاعدين معك بالنظارة. خلال يوم للاسبوع للاسبوعين بصير مصالحة وبيطلعوك من النظارة، وبعد شهر شهرين بترجع بتحمل ميتورك وبتروح على الفزعة وبترهب الاهالي وبتشارك بالدمار وبالهمجية. وهذا الشيء كله بسبب بسوريا لا يوجد قانون. نحن لحد الآن عم نمشي على قانون العصور المظلمة. بصير مشكلة مع شخصين أو مع مجموعتين بتنتهي لاقتتال بين قبيلتين. هذا الشيء عم نشوفه بسوريا. سمعانين بشيء اسمه مدعي عام؟ ما عنا مدعي عام بسوريا، ما بنشوف مدعي عام عم يرفع قضايا على ناس عم ترتكب جرائم ومشاكل وعم بتحرض طائفيا وعم بتهدد السلم الأهلي. ما بنشوف غير اجى الشيخ الفلان واجى الخوري الفلاني واجى المحافظ الفلاني وقعدوا مع بعض ويلا وبوسة شوارب ويلا طلعوهم من السجن. ايه، وبعد شهر نفس الحادثة ونفس الإرهاب ونفس الخوف للأهالي ونفس التكسير ونفس الهمجية. كل البشرية احتمال تصير مجرمة إذا غاب القانون. ما في قانون بتعمل اللي بدك إياه، بتقتل، بتسرق، بتنهب. لذلك أنا أتمنى أنه بسوريا يوما ما يصير في قانون.